نقطه ما خدتش بالك منها اثناء تقديم نادي الزمالك لاعبه الجديد احمد شريف. زي ما انتم شايفين امام حضراتكم، طبعا انت مفكر اقول لك البالونه الحمراء، لا مش البالونه الحمراء، اللقطه دي. اللقطه دي اللي بسببها جمهور نادي الزمالك وميديا نادي الزمالك قعدت تصيح عليها فتره كبيره جدا، يقول لك شغل حريم ومش شغل حريم. امال اللي بيعملوا نادي الزمالك في صفقاته مؤخرا ده اسمه ايه؟ سواء اللي حصل في تقديم مدرب نادي الزمالك وموضوع نسر النادي الاهلي، وكذلك صفقه احمد شريف والبالونه الحمراء، كنا عارفين هم يقصدوا مين بالظبط. ايوه زي ما انت توقعت، زيزو. طبعا نادي الزمالك لما بيحب ينكش احنا بنستقبل بصدر رحب، ولكن احنا لما بننكش حرفيا بنخلي كل واحد في مكانه الطبيعي. ما بيستحملوش للاسف، ما بيستحملوش نكشنا عزيزي الاهلاوي. وهو ده الفرق ما بيننا وما بين جمهور نادي الزمالك ومسؤولين نادي الزمالك. اولا في الاول وفي الاخر دي مش المنافسه على ارضيه الميدان، والفارق هنشوفه على ارضيه الميدان. اتعاقد زي ما انت عايز مع صفقات ولقح زي ما انت عايز، ولكن الفيصل في النهايه ما بيني وما بينك هي ارضيه الميدان، ملعب المباراه والدوري المصري. سلام.